المفترض أن الحب هو الشعور بالدفء والسعادة والأمان، بينما الشك فهو عدم التصديق وظن السوء والقلق وانعدام الأمان. لهيك حب وشك المفترض لا يجتمعان، أمان وشك لا يجتمعان، سعادة وشك لا يجتمعان، سوء ظن وكتر الشك بطعمة وبلا طعمة وعلاقة صحية لا يجتمعان، شك واستقرار لا يجتمعان. لما تشك فهذا يعني أنك لست واثقا في من تحب، ويعني أن علاقتك تشهد الفورة والغليان، تشهد نهايتها إن لم تجد لها صمام الأمان.